اهلا وسهلا، مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا ناس طيبة. جبنا لكم هاي هاني الناقة هذه تاع السيراتو. هات لي رقم، هات لي حبايبي ها 06 06 60 60 85 85 16 16 25. 25. وين راك خويا؟ دوودة. راك في دوودة. قال لكم يا ودي راني في دوودة ولاية تيبازا. سبيغه واش فيه؟ والو، zéro retour. قال لكم سبيقه ما كانش، سبيقه ما كانش والو. الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. وش فيه المحرك تاعو؟ عارف تاعو. ايه d'origine. خيرك، اللهم صل على الحبيب. براد ولا صوالح؟ كلش يمشي. كل كل حاجة. يا واحد. ايه. كل طمي. ارفد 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 ارفد. لا لا، الله يبارك، الله يبارك فيك. هاي قال لك فيه الموتور تاعها، moteur، boîte، suspension. زبدة زبدة. قال لكم لا لا. كل suspension شوية ناقص. قال لكم ال suspension ناقصه حويجه، الامور الاخرى ايه amortisseur ات ناقصين. قال لكم l'arrière الرواد راكش الرواد زينين، اللهم صل على الحبيب. خيرات. قال لك المشي طريق خير ربي، الله يبارك. البراد ويمشي، قال لك المكيف ويمشي. وشنو هي فيها الاخرى برك؟ مواسي l'assistée برك. قال لكم ال tuyau تاع l'assistée برك مواسي. هاي قال لك امشي طريق حبيبي عزيزي المشاهد، قال لك طريق بيناتنا طريق. نفتح لك كاميرا يا ويلي، عندك راك عثرت، تقول راك عثرت، راك قريب طحت. هاي خيرات، roue de secours كاينه، هاي امورها كاع واحدة. هذه مش ست بلاص هذه؟ لا لا. مش سبع بلايص هذه والو. ايه خيرات، الله يبارك. هنا راهم ساوموه 100 مليون، هنا راهم عطاو 100. هنا عندنا جماعة اللي عندنا عطاو 100. اللي يحب يجي مرحبا به. راه قال لكم في دواوده، اللي يحب يروح marine ولا ville؟ ville. قال لكم راني في دواوده ville. مرحبا بكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.